السلام عليكم. اذا كنا شفنا النموذج الاول ديال هذا الفرد الثاني اللي كنا خدمنا دي زيكزارسيس في لي فورس و لي زاكسيون ميكانيك. الوغ بالنسبه لهذا النموذج هذا غادي نشوفوا دي زيكزارسيس في لو بوا اي لا ماس و ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس، يعني بالنسبه للتلاميذ اللي غادي يدوزوا في هاد جوج ديال الدروس. اذا قبل ما تبداو تخدموه ضروري ما تكونوا ضابطين الدروس ديالكم مزيان. الوغ راه غادي تلقاو الدروس في لاشين معاهم دي زيكزارسيس وغادي تلقاو حتى دي ريزومي. بالنسبه لهذا النموذج هذا راه غادي نحطو لكم سو فورم دو بي دي اف اللي بغا يتيليشارجيه ويخدموه بشويه. نبداو بالاكزرسيس 1. ريبوندي par vrai ou faux. La valeur du poids d'un objet et sa masse sont reliés par la relation P est égale M divisé par G. alors راه شفنا في الدرس بان العلاقه اللي كتجمع ما بين لو بوا et la masse هي P est égale M fois G ماشي divisé par G. alors هادي سي فو. La masse d'un corps ne dépend pas de l'altitude. alors c'est vrai لان لا ماس ما كتغيرش، يعني كتبقى لا فالور ديالها كونستانت، هي ما كتعلق لا بالالتيتود يعني بالارتفاع ولا المكان فين كاين هاد لو كور فين اللي كنحسبوا هاد لا ماس ديالو. alors le poids et la masse sont deux grandeurs physiques qui ont la même unité. alors l'unité ديال لا ماس هي الكيلوغرام، مي لا فالور ديال لو poids l'unité ديال هاد لا فالور دو poids هي نيوتن. اذا ما عندهمش ميم يونيتي. alors هنا سي فو. nous mesurons la masse d'un corps à l'aide d'un dynamomètre. alors la masse الجهاز باش كنحسبوها هو لا بالانس يعني الميزان ماشي لو دينامومتر. alors هنا سي فو. de compléter le tableau. alors هنا عطاونا des grandeurs physiques l'intensité du poids la masse ou l'intensité de pesanteur سنعرفوا le symbole l'unité ديال كل وحده فيهم. alors بالنسبه للانتنسيتي دو بوا لو سامبول سي بي، l'unité هي نيوتن. بالنسبه لا ماس لو سامبول هي ام، l'unité ديالها هي الكيلوغرام. alors l'unité في لو سيستيم انترناسيونال. l'intensité de pesanteur لو سامبول ديالها هو جي. بالنسبه l'unité هي نيوتن بار كيلوغرام. 3. compléter la phrase suivante اللي كتهضرنا على لا كونديسيون ديكيليبر. او بالنسبه للكونديسيون ديكيليبر ضروري ما تكونوا حافظينه، لان حتى لما عطاوكمش تكملوا لا فراز غادي يعطيوكم انك تكتبوا هاد الكونديسيون ديكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. alors lorsqu'un corps est soumis à deux forces, ce corps est en équilibre si les deux forces ont la même intensité. يعني باش يكون واحد الجسم في توازن خاص هاد لي فورس هاد لي دو فورس اللي كيطبقوا على هاد لو كور هذا خاص يكون عندهم ميم انتنسيتي يعني نفس الشده et la même ligne d'action. alors هنا ligne d'action. par contre leur est opposé يعني هاد لي دو فورس كيكون عندهم دو سونس opposé. alors leur sens est opposé. اذا هذه هي لا كونديسيون ديكيليبر غادي تحفظوها لان كتحط بزاف في لي كونترول. 4. préciser les cas où le corps est en équilibre. alors في هاد لي كا كاملين غادي نشوفوا فوقاش يقدر يكون هاد لو كور en équilibre. اذا هنا في كل حاله عطاونا لا ريبريزونطاسيون دي دو فورس يعني لو فيكتور فورس. alors هاد لي دو فيكتور خاص يكون عندهم دو سونس اوبوزي، خاص يكون عندهم لا ميم لونغور يعني هاد لا فلاش هاد لي دو فلاش خاص يكون عندهم نفس الطول، وخاص يكون هاد لي دو فيكتور على نفس المستقيم يعني بورتي سور لا ميم دروات. في هاد الحاله نقدر نقول بان هاد لو كور اون ايكيليبر. بالنسبه للحاله اللي كيتحققوا فيها هاد الشروط هي الحاله الثانيه والحاله الثالثه. اذا بالنسبه للحاله الاولى هاد لي دو فيكتور ما كاينينش على لا ميم دروات، يعني هاد لي دو فورس اللي مطبقين على هاد لو كور هذا ما غاديش يكونوا عندهم ميم ليني داكسيون. بالنسبه للحاله الرابعه هاد لي دو فلاش ما عندهمش ميم لونغور يعني ما عندهمش نفس الطول. هادشي كيعني بان هاد لي دو فورس اللي مثلناهم بهاد لو فيكتور هاد لي دو فورس ما غاديش يكون عندهم ميم انتنسيتي. بالنسبه للحاله الثالثه يعني هاد لي دو فلاش شوفوا راه عندهم ميم سونس، يعني حنا بالنسبه للشروط خاص يكون عندهم دو سونس اوبوزي، يعني في هاد الحاله هاد لي دو فورس ما عندهمش دو سونس اوبوزي. alors les cas où le corps est en équilibre sont 2 et 3. اذا باش تجاوب على هاد النوع ديال الاسئله راه خاصكم ضروري تكونوا فاهمين مزيان هاد الكونديسيون ديكيليبر. دوزو l'exercice 2. on accroche un corps homogène S de masse 500 grammes à l'extrémité d'un fil AB. يعني كنعلقوا واحد الجسم S في الطرف ديال واحد الخيط AB. le corps S est en équilibre يعني هو في توازن. 1.
faire le bilan des forces exercées sur le corps S et classer ces forces en forces localisées et forces réparties. Alors فاش كيقولوا لكم faire le bilan des forces يعني غادي نذكروا كاع لي فورس اللي كيطبقوا على هاد لو كور اس. يعني هاد لو كور اس كنسميوه في هاد الحاله لو سيستيم ايتودي، يعني الجسم المدروس هو اللي غادي ندرسوه وغادي نشوفوا شكون اللي يعني الاجسام اللي مطبقين عليه واحد القوه، واحد لا فورس. اذا بالنسبه لي كور كي اكزيرس اون فورس سور لو كور اس كاين لو فيل. alors le fil exerce une force sur le corps S ou كاين la force exercée par la terre يعني الجاذبيه ديال الارض. او بما ان دابا هضرتوا على لو بوا دو كور يعني في الدرس ديال لو بوا شنو عرفنا لو بوا هو داك القوه هي لا فورس exercée par la terre sur le corps. alors هنا شنو كنكتبوا بالنسبه لي فورس؟ alors كاين لا فورس exercée par le fil وكاين لو بوا دو كور اس. alors شنو كنقصدوا بلو بوا دو كور اس؟ هي la force exercée par la terre sur le corps S. alors قالوا لنا اننا نصنفوهم الفورس لوكاليزي et force répartie. لوكاليزي الا كان لو كونتاكت كاين غير في واحد البوين اللي هي في واحد لا سيرفاس اللي هي صغيره، يعني هنايا الخيط كاين واحد لو كونتاكت، يعني هنايا راه هاد لا فورس هادي راه فورس دو كونتاكت، يعني كاين واحد لو كونتاكت واحد التماس ما بين لو فيل ما بين الخيط و لو كور اس. alors هنايا دو كونتاكت وهاد لو كونتاكت كاين في واحد لا سيرفاس اللي هي صغيره بزاف، يعني ممكن نعتبروها نقطه. اذا كنقول في هاد الحاله هادي راها فورس لوكاليزي. اذا هاد لا فورس الاولى هي فورس لوكاليزي. بالنسبه لو بوا دو كور ولا لا فورس اكزercée par la terre هي فورس ا ديستانس، ولي فورس ا ديستانس كاملين كيكونوا دي فورس ريبارتي. alors هنا في هاد الحاله فورس répartie. De calculer l'intensité du poids du corps S, on donne G est égal 10 newtons par kilogramme. G هي l'intensité de pesanteur. alors باش نحسبوا لو بوا راه عندنا علاقه وحده في الدرس. alors le poids ديال هاد لو كور est égal la masse du corps fois G fois l'intensité de pesanteur. alors بالنسبه للجي راه عطاوها لنا هي 10 نيوتن par kilogramme. بالنسبه لا ماس هي 500 غرام. ضروري ما خاصنا نحولوها للكيلوغرام، هي 0.5 كيلوغرام، يعني كنقسموا على 1000. وبالتالي لو بوا est égal la masse c'est 0.5 كيلوغرام fois G هي 10 نيوتن par kilogramme. alors غادي تبقى لنا P est égal 5 نيوتن. 3. donner les caractéristiques du poids du corps S. alors بالنسبة le poids c'est une force ou la force عندها 4 caractéristiques. le point d'action ولا كنسميوها le point d'application، la ligne d'action، le sens ou l'intensité. alors في هذه الحالة ديال le point d'action هي le centre de gravité ديال le corps S اللي كنرمزوا ليها ب G. alors c'est le point G. نقدروا نزيدوا le centre de gravité du corps S. la ligne d'action. alors بالنسبة la ligne d'action هي la verticale، يعني هاد la droite verticale، la verticale passant اللي كدوز من G، ولا نقدروا نقولوا اللي كدوز من A و G. إذا passant par G par le point G، ولا نقدروا نقولوا la droite AG، يعني هاد la droite هادي. بالنسبة le sens، alors le sens c'est de G vers le bas. alors le poids هاد la force يعني la terre دائما كتجبد لو كور لتحت، إذا de G vers le bas. بالنسبة l'intensité هي اللي حسبناها هنا c'est 5 نيوتن. 4. En appliquant les conditions d'équilibre, déterminer les caractéristiques de la force T exercée par le fil sur le corps S. يعني هاد لا فورس هادي رمزوا ليها بتي، ودائما لو بوا كنرمزوا ليه ببي. alors باش نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال تي خاصنا نستعملوا كونديسيون ديكيليبر. لان مثلا بالنسبه للانتونسيتي ديال هاد لا فورس هادي ما يمكنناش نعرفوها، هادي راه حسبنا الانتونسيتي ديالها، مي هاد لا فورس اكزercée par le fil ما نقدوش نعرفوا الانتونسيتي ديالها الا ما خدمناش هاد كونديسيون ديكيليبر. alors شنو كنكتبوا في هاد الحاله؟ alors le corps S est en équilibre sous l'action de deux forces كاين T و كاين P.
Et d'après la condition d'équilibre, T et P ont la même intensité, يعني خاص يكون عندهم même intensité, même ligne d'action ou des sens opposés. Alors d'abord في هذه الحالة غادي نستنتجوا les caractéristiques ديال T. Alors بالنسبة للبوان d'action راها باينة, هي le point de contact entre le fil ou le corps S, هي le point A. Alors c'est le point A. Ligne d'action هي la droite AG, يعني حتى هنايا نقدروا نكتبوا la droite AG. Ou là نقدروا نقولوا la verticale qui passe par A ولا qui passe par A et G, يعني نكتبوا اللي بغينا ولا نكتبوا يعني ببساطه نديروا la droite AG, يعني راه عندهم même ligne d'action. بالنسبه لو sens, alors de A vers le haut, alors هذه vers le bas, وبالتالي هذه خصها يكون عندها لو sens opposé, يعني غادي تكون vers le haut. وبالنسبه للانتونسيتي راه عندهم ميم انتونسيتي, يعني تي ايكال بي ايكال 5 نيوتن. وبالنسبه للانتونسيتي ما تنساوش راه ما كنديروش هنايا فيكتور. اذا هذه هي الاهميه ديال هاد الكونديسيون ديكيليبر, يعني كنقدروا نستنتجوا لي كاركتيرستيك ديال واحد لا فورس الا كنا عارفين لي كاركتيرستيك ديال لا فورس الاخرى. Alors 5, représenter les forces exercées sur le corps S en choisissant comme échelle 1 cm pour 2,5 newtons. Alors هنا غنديروا la représentation ديال les deux forces وعطاونا l'échelle. Alors هنا 1 cm pour 2,5 newtons, حنا بغينا نمثلوا واحد هاد les deux forces عندهم في l'intensité ديالهم 5 newtons. Alors الا بغينا 5 newtons غادي نحتاجوا 2 cm وكنمثلوا هاد les deux forces. Alors la force الاولى اذا الا بدينا بلو بوا, alors le poids كيبدا من جي vers le bas, وهاد لا فليش شحال غادي يكون الطول ديالها هي 2 سنتيمتر, يعني نتوما تحسبوا بالمسطره هنايا 2 سنتيمتر. alors هذا هو هادي لا فورس ولا لو بوا. بالنسبه لا فورس الاخرى, يعني لا فورس اكزercée par لو فيل, كنبداو من البوين داكسيون يعني من A, كنمشيو vers le haut و ب 2 سنتيمتر, يعني الطول ديال هاد لا فليش غتكون 2 سنتيمتر, غتحسبوها بالمسطره. الوغ هذه هي دي. اذا هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي دو فورس, رسموهم مزيان. او بطبيعه الحال خاصكم تستعملوا المسطره. الوغ هنا راه ما استعملتهاش, راه الطول ديال هذا خص يكون 2 سنتيمتر وهذا 2 سنتيمتر, يعني ديال هاد لي دو فليش, وخاصهم يكونوا فيرتيكال. اذا ندوزو لاخر تمرين. La masse de Ali sur la surface de la Terre est 64 kg, sachant que l'intensité de champ de pesanteur à la surface de la Terre est 9,8 newton par kilogramme. Donner la relation entre la masse et le poids. Alors là déjà هضرنا عليها, le poids est égal à la masse fois l'intensité de pesanteur. Donc c'est نديرها هنا. De calculer l'intensité du poids d'Ali sur la surface de la Terre. Alors باش نحسبوا l'intensité du poids غنضربوا la masse fois G. Alors la masse راه عندنا ديجا بالكيلوغرام, اذا الا كانت بشي يونيتي اخرى ضروري ما نردوها بالكيلوغرام. سي 64 fois 9,8, اذا تعطينا 627,2 نيوتن. ما تنساوش l'unité. 2 ou la 3, calculer l'intensité du poids d'Ali à la surface de la Lune. Alors هنا حسبنا هاد l'intensité du poids في la surface de la Terre. بغينا نحسبوا هاد l'intensité du poids في la surface de la Lune, où l'intensité de pesanteur est égale à 1/6 de sa valeur à la surface de la Terre. إذا باش نحسبوا le poids في la surface de la Lune هي la masse fois G في la surface ديال la Lune. بالنسبة لا ماس ما كتبدلش, يعني لا ماس ديال علي في لا سيرفاس دو لا تير هي لا ماس ديالو في لا سيرفاس دو لا لون. لا ماس ما كتغيرش, فيما حسبناها كتلقاو عندها لا ميم فالور, يعني غادي تبقى لا ميم ماس. بالنسبه للانتونسيتي دو بوزونتور في لا سيرفاس دو لا لون هي اللي ما عندناش. ما عطاونا واحد المعلومه بانها راه ايتيغال ا 1/6 من سا فالور على لا سيرفاس دو لا تير. شنو كتعني 1/6؟ يعني هاد l'intensité de pesanteur في la surface de la Lune est égale l'intensité de pesanteur في la surface ديال la Terre divisé par 6. 1/6 هي 1/6. إذا كنعوضو هنايا هي M. بالنسبة لهاد جي ال هي اللي ما عنديش, إذا غادي نعوضها بجي تي, يعني l'intensité de pesanteur à la surface de la Terre divisé par 6. الوغ هادي يعني الا ما بغيناش نحسبوا هادي راه هي اللي ديجا حسبناها,
هي 627,2 divisé يعني هي لو بوا في لا سيرفاس دو لا تير. يعني غادي نقسمو لو بوا في لا سيرفاس دو لا تير نقسموه على 6. الوغ غادي تعطينا 104,5 نيوتن. دائما ما تنساوش لونيتي. لو بوا لونيتي ديالو هي نيوتن، بالنسبه للماس هي الكيلوغرام. ما تنساوش لي زونيتي. اذا لاماس ما كتبدلش لا فالور ديالها، مي كتشوفوا بان لو بوا كتبدل لا فالور ديالو في لا سيرفاس دو لا تير. يعني كانت هاد لا فالور في لا سيرفاس دو لا لون تبدلات، يعني نقصات لا فالور ديال لو بوا. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا النموذج ديال الفرد. حاولوا تعاودوا تخدموه بلا ما تشوفوا التصحيح ديالو.